شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال من يمين، وطن عوطر من تاني. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال من يمين، وطن عوطر من تاني. من تعب هالبلد زي سيارة بالطلوع، بدها دفعة ما في دفعة للبنزين، هو فوق نظرة الشاب بالعكس بس شايف الفيزون. الكوميديا عنا رسالة مش موضة عالتلفزيون. اختلفت البلدان بسبب دولة لسه بتلعب، العرب صاروا اثنين هي بتدفع ولا تتعب، مفلس oh my God اشي بفقع المرارة، السيجارة عنا بشكل تخيل يلعن هذا. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال من يمين، وطن عوطر من تاني. مش ضايل كتير، مش ضايل كتير. كم سيارة صرنا مجبركين؟ حسب الوراق اللي معي يعني 6 تويوتا و3 BM. يلا هاتي ماني طارق طارق. ايش بدك انو؟ هاتي فيات. فيات؟ هاي هدول الفيات انت حطيتهم لحال. يلا يلا اختر. هيني هيني ها جد. ايوه صارت جاهزة بس يسلم. وهي بس يسلم. وهي بس يسلم. ايوه هي خلصنا من الفيات. اسمعي في اوتي عندك في الزبالة طليها. زبالة؟ ليش راميها في الزبالة من غير شر؟ استعملت الحمام فيش محارم وقلت بسلك حالي بيها. قرف لي يقرفك، قرف لي يقرفك، خلص ناشي اياها هاي الاوضة، ناشي اياها ركبها. خلص ارميها. ضل شيء؟ ايش؟ بالعز. بس في وحدة نيسان، وحدة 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 نيسان. اختم لي اياها. لسامي جوز اختي. الله يخليك، والله انه الزلمة طيب، هاي إله بشكل شخصي مش للبيع، مش صرت للبيع. مجبرك له 40 سيارة. هاي إله بشكل شخصي، والله إله شهر بترجى فيه، حرام. أنا دافع من جيبتي، الدولة بتدفع. أيوة أيوة اختي، أيوة. بس استنى، هي ورقتها من مرة الثانية، أيوة تبعت الاستيراد، أيوة. أيوة. دولة هبايل. شو ضل علينا؟ شو ضل علينا؟ مين؟ أبو العز؟ أيوة. يا أبو العز. سامعك سامعك. سامعني؟ آه. هذا أنا روحي. روحي روح روح. شو مش عارفني روحي؟ روحي جارنا عارفك، روح. على العواف. هلا. بدي أقول لك هذا منذر اخوي تخرج من الجامعة. بتعرف ولا منذر؟ بعرفه ماله؟ عاطل عن العمل. حرام الجلطات ماله؟ دبرته في مخبز على راس الطلعة، مخبز بين هلالين. اتكاتل هو والمعلم تبعه وطرده، طلع من الشغل بلوشي. باختصار شو بدك هلا؟ انا بدي اقول لك احنا اشترينا السيارة بدنا نسويها تاكسي. بدنا نجرب له اياها. طيب فوت فوت. ولا عليك امر، الكرامية لإلك بتظبطنا انت. كرامية؟ يا زلمة أنا بلعب بالدولة، أنا بدي كرامية. فوت فوت. روحي تعال تعال فوت فوت يا زلمة فوت. لا يكون أنت في وضع مش مناسب. إيه خذ لك وضع يا زلمة فوت. نعيما شوف لا يكون أنت يعني في وضع غير مناسب. شو شايف؟ هات يا أخوي اللحمة مع القشرة بتخاوي، هي زي الكردة قاعدة. شو؟ طب هات. أيوه. مبروك التاكسي. الله يبارك فيك. سلم لي على منذر. حمام الهنا. حبيبي. نعيما. نعم عليك. روح. طول؟ شوي. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلين ابو العز، شكر الله مساكم. اهلين اهلين ابو العز. الله اجرك. اهلين. رضم الله اجركم. الله يرحمه يا رب. الله يرحمه. ابوه ولي ساعة بعبط فيك؟ بابا تبعي. ساعة فكرت ولا؟ اهلين ابو العز. كيف الشباب؟ الله يسلمك. اهلين. الله يرحم الحاج. تعيش يا ابوي تعيش. وقتيش عطاها؟ والله امبارح اندعست سيارة. في امل يرجع ونعنش؟ فال الله ولا فالك، الله لا يجعله رجع يا زلمة، عمره 95 سنة بتقول لي يرجع؟ اصلا اللي دعسه اعطيناه حلوان. يا سيدي الله يرحمه يا رب يرحمه. تعيش يا اخوي تعيش. ابو العز. هذا الوالد امبارح قبل ما يندعس كان جايب سيارة اودي مش مجمركة. فبعينك الله. بسيطة بسيطة. وهي صارت مجمركة. سلم ايديك. يلا طولوا شباب يلا. بيجوا ابو العز. الله حبيبي حبيبي ولا يهمك. حبيبي ولا يهمك. هاي صارت جاهزة. الله يخليك حبيبي. طول الغداء؟ ان شاء الله نص ساعة زمن. انا مش سائل عن الميت الله ياخذه، بس احنا بدنا نتغدى. حبيبي اذا في حدا يا اخوان بده جمارك يجي قبل الغداء، بجمرك الكل بنضل متغدين ومروحين. اهلين ابو العز. حبيبي. ابو العز شو في؟ تلفون. هذه غبية رحت فيها. الو ابو شريك. لا نو سجن سلطة، بقول لك بتل ابيب انا بسبح بسبح. اخذوني ساعتين بعدين اجوا جبات اسرائيلية، 3 جبات صاروا جماعة السلطة يرجوا تحت ومسك شردوا. الهوية اسرائيلية ما بيقدروليش. سلم لي على السلطة، قول لهم ابو العز قاهر اتاتورك، بدهوش يقهركو. سلامات حبيبي. ولا إشي قاهرني في الموضوع وفي كل القصة إلا الجاكوار تاعت سمورة حبيبتي، ما تهنتش فيها يا حرام. الله يجعلها لا تهنت سمورة، ما هي سمورة اللي كحلت منك. مجمرك لها يوم جمعة، راحت قالوا لها يوم الجمعة احنا مسكرين، مين اللي جمرك لك؟ قالت لها أبو العز، أبو العز كحلتني. كيف ما خطرتش عبالنا؟ الله يلعن الشيطان. يلا أبو العز. بتحلها للقصة؟ لا بحلها. أبو العز أكبر من الحكومة. روح روح روح. أبو العز أكبر من الحكومة. توكل على الله يا عمي، روح روح روح. أبو العز أكبر من الحكومة. منيح؟ يا عمي أكبر من الحكومة، توكل على الله روح. وأكبر من السلطة. لا إله إلا الله، هو أنت في كل رمضان بتنط لنا يا زلمة. خلص توكل على الله روح. توكل على الله أنت. منيح؟ شعراتك زي اللي في رجلي. أبو العز أكبر من الحكومة ولا لا؟ أكبر من الحكومة. روح الله يرضى. أكبر من الحكومة، أكبر. خلص توكل على الله روح. أبو العز أكبر من الجميع، أكبر من الأمن ومن المخابرات ومن كله. أبو العز أكبر يا عمي، خلص روح. يا خالتي بديش أروح، روح أنت. بدكم تروحوا الشعب وتضلوا انتوا؟ يلا يا عايد خدي روحي. إلي ساعة بدور عليك، شو بتسوي هنا؟ شو بتسوي هنا؟ أبو العز أكبر من الحكومة، أنا بتسجنوني عشان سارق شبشب شهر يلا يلا. في الجامع؟ يا عمي أبو العز كان عند هيئة الفساد، احنا شرطة. ما انتوا كلكم من ام واحدة. يلا يا اخوي، مخابرات ووقاية كلكم واحد. روح خديه افقشي له بيضتين وخلينا ننام. تفقش له بيضتين ان شاء الله بدي افقش صدرك هالكيت في ايدي. اطلع روح. ابو العز اكبر منكم ولا لا؟ عايد يا عمي اكبر يا عمي اكبر مننا يا عمي، اكبر مننا. اسمع، وصلتها معي لهنا، انت مش كل سنة تنط لي، مش كل رمضان تنط لي، الله يرضى عليك. شوف يا اخوي، انا مني عن نفسي بناشد الرئيس ورئاسه الوزراء والتشريعي ان اشتغل يعني، والنائب العام يحبسوه، ريحني منه. دخلوا جوا. روحي ناشديهم معاه، روحي ناشدي الرئيس. بدي اتجوز عليك هلا، بدي اجيب مريم فارس اتجوزها. لم بجيبها لم شمل على الرخصة تاعتي. لا اله الا الله يا زلمة، روح روح. الحكومة خلص يا زلمة، روح. رئيس اكبر الحكومة. منيح يا عمي اكبر. انا بتسجنوني على شبشب. انت بدك تروح؟ بديش اروح. احنا بنروح. وطركش التفتف التفتف، ما انا بعرفك مفطر، بتحكي انك صايم، بتدخنوا ورا الحمامات جوا عند الصنه، بتبكى تدخن، تحكي عن حالك صايم. والله لخلعك، لانه خلص طلير طلي اياه من راسي على الاخر، انا خلع جوا على الدار. استنى يا اخوي الله يرضى. والله لا اتجوز عليك مريم فارس، والله لا اجيبها عن طريق ريحه على الجسر، على الحمامات اللي تفحج، اقول لك والله لا اتجوز عليك محمد عساف. ولا عزك من الحكومة. ابو العزك من الحكومة. شوف. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شادها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شادها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني. مين تعب هالبلد زي سيارة بالطلوع، بدها دفعة ما في دفعة للبنزين، هو فوق نظرة الشاب بالعكس بس شايف الفيزون. الكوميديا عندنا رسالة مش موضة على التلفزيون. اختلفت البلدان بسبب دولة لسه بتلعب، العرب صاروا اثنين هي بتدفع ولا تتعب، مفلس oh my God اشي بفقع المرارة، السيجارة عنا بشكل تخيل يلعن هذا. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شادها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني.